ميت ما بيشيل ميت، إيه ميت ما بيشيل ميت. بدي مطانيخ، بدي هيك يعني عالم، عرفتوا، من level 40 وما فوق. يعني هلأ المعرض مصفر على الآخر، بدنا نضوي المعرض. بعرف مين انت، لا تخليني اقول اسمك، بدك اقول اسمك بقول اسمك. ها كل شوي بتغير لنا اسمك. انت اكثر واحد مفلس، انت مو بس اكثر واحد مفلس، لك مفلس وعلى عيبك كمان بتواقح بتواقح. انا معرضي فاضي، ماني عرفانه انه انا غبت يوم يوم عنكم، المعرض فضي. ايوه، او level 30 يلفل عندي 40. المهم بدي اسود، فرافس، top 1، هيك بدي انا، هيك طلعوا. يعني والله والله وش ذا الزين، وش ذا الجمال كله، حرام كل الحلوين مطفرين. ارميس؟ شو ارميس؟ ما في شي ارميس هون هلا، ما له شي متغير المعرض. هلا تولا التلتولة. طيب يعني شفتوا ليش مقلدة شخصية ليليا؟ يا ويلي يا ويلي يا سواد ليلي، كأنه بس مغبشة الشاشة ولا لا؟ تمام الموضوع. شوي. هيك أحسن صح؟ صرت أشر عليكي لما اجيتي بالتلفزيون. دشريك مرضان. مين مرضان؟ عايف حاله. مين مرضان يا شولا؟ وبس اطلع بينادولي لطفية. على فكرة هون ما حدا بيقول لي ليليا، ها هون بس لطفية. حتى لكم أغاني شوي. قلبي وشاغل بالي. اليوم كنت بدي احط هاي الأغنية على شي بس ما لقيتها على السناب. سعدة، hi جمعة، كيفك روزي؟ كيفك نورس؟ hi ليلي، hi نورس. هلا والله. كيفك ليلى طرشة؟ ليليا الأطرش اسمي، مش ليليا طرشة يا جماعة. سامحيني ما قرأتها مليح. ايه ما أيوة، ليليا تواخذي. الأطرش. في شيء فات فجأة وضربه على راسه قام بطل يعرف يحكي. حاسسني قلبي في شيء. ايه والله. ايه ما كان شيء والله، كله خير وبركة إن شاء الله، والله يتممها. طمنوني عنكم، كيف أوضاعكم؟ كيف قصة الحب والغرام والخطوبة؟ والله يعني الأمن والأمان يعني. يعني شو؟ وأنا عايش قصة حب يعني ما تقدري تتخيليها، لو أنت تخيلتيها راح تدخلي فيها. والله أنا قلت لك. جو. يلا انت وش كنت تلعب يا ابو جمعه ولا بدلت رايك؟ ها؟ انت وش كنت تلعب؟ أنا ومن كنت نلعب؟ توا انت وش كنت تحب تلعب؟ خير واحد فينا. وين المشكلة؟ أنا اللي جاي نلعب معاكم، مع من نحب نلعب أنا. هاي ابعث جولة، ابعث. روزي. نعم. راح نلعب ضدك يا حبيبتي. ايه okay عادي. يلا. ليه ليه هكاك انت معاها ماكش ضدها؟ يا حاو والله ما هيا روحي بدلي يا سيدي غير. روزي. شو هذا يا روزي؟ سرك باطع والله. شو بك؟ بده يلعب معك. شو بك ابو جمعه؟ شو بك؟ انا مو لخبط. ضايع ضايع. ما نعرفش. شدوا. يا عيال. ليليا. 25 وردة. شو صاير بالتيك توك؟ جايز ورد. شدوا. ورد. حيكم. أزول يوسف. جايز ورد. ممنوع. جايز. عليك عزام عثمان. يلا باي باي. بوجمعة ليليا thank you so much. البهلولة راحت. انزحفت. حوجي احنا درك كي نديرو. اقعدي انتيا. استنى ليليا. استنى ابو جمعة، استنى بدي اعرفك على حدا. تعرفيني على حدا؟ مين هو هذا؟ مين هو هذا؟ شوف. ليلو السلام عليكم وجماعة، السلام عليكم، السلام عليكم. سلام. Hi سيرين. Hi، كيفكم؟ Hi سيرين. السلام عليكم، السلام عليكم، السلام شو عليكم. اخبارك؟ شو اخبارك؟ والله الحمد لله. مين هذا ومين؟ شو اللي مين؟ انت لك ساعة بتطلبني. انا ما طلبتك يا حبيبي. والله احلف بالله. والله ما طلبتك انا. والله يكذبوا علي. تعال نلعب انا وياك ابو جمعة. انا ما قلت، انا ما طلبتك، سامحني يعني بعد اذنك. حبيب قلبي، حبيب قلبي، اذنك معك. ليش هيك؟ شو ايه ما بعرف. مين هذا؟ لا، هو ابو معقول جمعة؟ انا اول مرة بلعب معه. ابو جمعة. بس ليش هيك عمل؟ هذا ابو جمعة؟ هذا ابو جمعة؟ هذا هو؟ وهذا والله. شو بالله هذا شو محتوى ليلو؟ انبسطت؟ انبسطت؟ اي انبسطت، تفضل. والله جيبوا جيبوا رابع على ذوقكم. جد. خميس وصل. صقر صقر بيحكي لي ابو خميس احسن. شو محتوى؟ شو محتوى؟ فينيكس؟ هاي هذا هو يعني، تفضل. والله مداري شو بعرف انه هذا هو. ليلو ليلو، وين نورس؟ نورس نورس انا ما عندي اياها. ما عندي والله مكان. ولا انا عندي اياها. والله ولا انا عندي اياها. ولك يا رنو، هلا هلا مع كنا نفسك، بيسالوني مع عنك. نفسك، مع نفسك، مع نفسك يا ليلو، مع نفسك. كيف يعني مع نفسي؟ كيف؟ يعني شنو هذا؟ صار لك 3 ايام مدري يومين واحنا ما شفناك ولا سمعنا عنك خبر. يومين. امبارح كان Joy Award واليوم هاي انا هاي. قلت لك انا free. متى تحبي؟ طيب. متى ترجع ليالينا؟ ما بيمشي الثلاثاء؟ ثلاثة بلا بيمشي، ليش ما يمشي؟ والله اليوم اثنين. أيوة. ما هيك؟ لا اليوم، اليوم هلا نحن يعني اليوم. حلو بس حلو كثير. ما شاء الله ما شاء الله. عن جد wow. خلاك تجولة يا اخوان. شو كانت عم تاكل؟ حلو حلو. Sorry. حلو. Sorry sorry no no. اي والله يا نور. طلبات حيك يا طلبات. حيو سيرين، حيو سيرينو. حبيبي هنا it's fine. يلا 1-0 1-0. لا قلنا جولة واحدة والله مستعجل مستعجل. Okay بس لا خلص، الله جحفلنا يا يسعدك. قلبي، لهيتنا وخسرنا. خلص. بكيف عادي، طولي بالك. يلا ماشي bye. الله يستر عليك. رجعك ليلو، رجعك. خاف منك يا ليليا. ليلو مو ليلو. خلص بدك تروح روح. يا ربي اصلا مستحيل تقول خلاص بدك تروح تروح بالطريقة هذه واروح يعني والله لو ايش. صدق صدق لو حبا لو بتحكي لي يا ضل بضل. لو شو؟ يا ربي. ليلو اضل واروح ليلو. محتارين اذا بضلوا او بتروحوا. طبعا لا لا لا. انا يلا جركو معكم. جركو. الله معك. روح، الله يستر عليك. باي باي. باي. جيبي رابع. يلا.